ظهر لي لازم نقص من الهنتاي في البريود هذيا. اي سيدك بسيدك في الحلقه هذيا باش نحكيو على علامات الساعه، مانيش باش نحكي على علامات الساعه الدينيه، باش نحكي على علامات الساعه البيولوجيه. وقبل ما تنقز على الكلافيي وراني مانيش ملحد. اي نعم سيدي خويا، باش نحكي على علامات الساعه في الجيولوجيا، في البيولوجيا، وفي اي حاجه توفى بالجيولوجيا يوريو اللي الارض نتاعنا قاعده تموت بشويه بشويه، واللي في حدود 2050 باش تصير عمليه انقراض كبيره جدا. فما بحوث علميه خرجوا يوريو اللي نسبه الغازات نتاع الانحباس الحراري قاعده تنقص بشويه بشويه نظرا للحجر الاجباري اللي صار للكورونا فيروس. فما برشا عباد فرحت وقالت اللي سي بون نجحنا في المهمه، واللي سي ما عادش باش يصير انحباس حراري، وطبقه الاوزون قاعده تترقع، وبرشا حاجات قاعدين يتقالوا من هنا ومن غادي. فيروس كورونا خلاص بكفي بقى، حل عنا انت عم تقتل كل شيء حلو بالحياه. تهنيوا موضوع الكورونا صفحه وتويناها في حياه خرمولوجيا. ونذكر قبل الجائحه هذه نتاع كورونا فيروس هبط بوبليكاسيون في الفيسبوك، قلت لكم اسكو تحبوني نحكي على موضوع الانحباس الحراري، وبرشا فيكم قالوا لي لا ما تحكيش، فدينا درشنيه وما عايشين. في الموضوع هذا فما برشا بحوث علميه تحكي اللي انه are we bored with the climate change، معناتها فما فده كبيره، الناس الكل فدت من موضوع الكلايمت تشينج، خاطر نهار وطول هما يحكوا لنا على الكلايمت تشينج والدنيا مش تسخن والماء مش يطلع والتلوث البيئي والطبيعه ودرا شنو. هذه السايكولوجيا نتاع الانسان. دونك في نفس الاطار قاعدين نحكيو برشا على موضوع الكلايمت تشينج، وديما نقولوا ان الموضوع الكلايمت تشينج مش يصير عام 2050 و2030. كسرنا له راسه الانسان مسكين، هو قاعد معناتها قاعد يحارب في الكورونا فيروس ونحن نزيدوا نكسروا له راسه بالموضوع هذا. دونك يقول لك يفك على قاتلي انا، انت شيمني انت محسوب، انت مش انا مش انت صغاري تو يمرضوا تدبروا ريوسهم. بكره تندم يا جميل. ولذلك الفيديو هذه باش نفسر فيها برشا حاجات على الانحباس الحراري، وباش تكتشفوا برشا حاجات ما كنتمش تعرفوها. قبل ما نبدا الفيديو هذه، كان عجبتك الفيديو ما تنساش تنزل لايك وتبارتاجي الفيديو مع اصحابك، وخاصه تنزل على البوطون الاحمر سبسكرايب وهيك الناقوس اللي بحذاه. على السلامه جنجل. في الفيديو هذا باش نجاوبوا على برشا اسئله. شنو هو الانحباس الحراري؟ هل الانحباس الحراري حاجه باهيه ولا حاجه خايبه؟ وشنو هما السيناريوهات اللي يجموا يصيروا لنا تجرة الانحباس الحراري هذا؟ فما برشا عباد نمشي في بالها كلمه الانحباس الحراري كلمه خايبه وديما حاجه نيجاتيف. نحب نقول لكم لا، كي ما جاتش فما الظاهره نتاع الانحباس الحراري راهو الانسان ما ينجمش يعيش على كوكب الارض. الانحباس الحراري هو شنو؟ هو نظرا للغلاف الجوي اللي يدور بالارض ولا اللي يدور باي كوكب ما. كل كوكب عنده غلاف جوي معين اللي يخليه يحبس ولا يخرج الحراره اللي تجي من الشمس ولا اللي تخرج من باطن الارض. هذاك علاش نلقاو مثلا كواكب سخونه برشا وكواكب بارده برشا نظرا للغلاف الجوي نتاعهم اللي يحبسوا الحراره. نمشيو توا ثاني ديفينيسيون للناس الكل قاعده تخلط فيها كيف واللي هي شنو هما غازات الانحباس الحراري. فما برشا عباد ماشي في بالهم اللي الغاز الوحيد نتاع الانحباس الحراري هو ثاني اكسيد الكربون، والناس الكل تعتبره من اكثر الغازات الشريره اللي موجوده في كوكب الارض. التفسير العلمي لغازات الانحباس الحراري هما في معظم الحالات الغازات هذوما يكونوا الهباءات نتاعهم متكونه من اكثر من 3 ذرات، مثلا ثنائي اكسيد الكربون، بخار الماء، وحبيبتنا الاوزون، وبرشا غازات اخرين موجودين في الغلاف الجوي. واكثر غاز مسؤول على الانحباس الحراري هو بخار الماء. دونك يقول القائل علاش العباد تكسر لنا في ريوسنا من ثاني اكسيد الكربون؟ هوني سؤال تحفون برشا وباش نجاوب عليه بطريقه علميه. بخار الماء اللي موجود في كوكب الارض واللي يطلع ويهبط والجو هذاك الكل، النسبه نتاعو نسبه معتدله، والارض تريك الجو، هوا مطر، هوا بحر، هوا الريق ودرا شنو. ولكن ثاني اكسيد الكربون النسبه نتاعو قاعده ترتفع، خاصه بعد ظهور اول محرك بخاري والثوره الصناعيه اللي صارت في القاره العجوز اوروبا. دونك ملي صارت الثوره الصناعيه ونسب ثاني اكسيد الكربون مشي وتحلق. ونين فما برشا عباد كيف سيد ترامبا وبرشا مسؤولين سياسيين وكل شيء يكذبوا في الحكايه هذه ويقول لك لا ماهوش ثاني اكسيد الكربون، هذه شويس الارض قاعده تسخن وحدها وفما برشا نشاط شمسي هو اللي سخننا في كوكب الارض. ولكن فما حاجتين ننساهم، اللي مثلا النشاط الشمسي اللي قاعد يصير في الالفينيات قاعد يتيح، معناتها بالعكس هو قاعد يعاون فينا مش في الارض ماهيش قاعده تسخن. واثنين نجموا نشوفوا المصدر نتاع ثاني اكسيد الكربون اللي موجود في الغلاف الجوي، نجموا نعرفوا اسكو المصدر نتاعو طبيعي والا المصدر نتاعو من المعامل والمصانع نتاعنا، ونلقاو اللي اكثر من 50% من ثاني اكسيد الكربون اللي موجود في الغلاف الجوي المصدر نتاعو
الانساني من المعامل والمصانع، واللي هو المسؤول على الانحباس الحراري اللي قاعد يصير في كوكب الارض. وصلنا ان سخنا كوكب الارض نتاعنا بنسبه 1 إلى 1.5 درجه مئويه. اليوم يظهر حاجه تافهه ولكن هي حاجه جراف على الاخر. سكر لي برنامج هكا. علما انه حاطين اوبجيكتيف في برشا اجتماعات دوليه والريق هذاك الكل، حاطين اوبجيكتيف ان ما لازمش نفوتوا 2 ولا 2.5 في حدود 2050، وفي 2020 فتنا 1.5. باش تفهموا خطوره الوضع هذا نتاع الانحباس الحراري لازم نقول لكم شنو هي السيناريوهات والمسلسلات والافلام الاباحيه والغير الاباحيه اللي تنجم تصير على كوكب الارض كان فتنا هالدرجات المئويه، وخلينا نفهموا شنو هما مخاطر الانحباس الحراري. اي اول وحده باش نبداو نحكيو فيها واللي هي تمس الناس الكل، كان درجات الحراره باش ترتفع، نسبه تشلبيق الفونفون الجماع باش تنقص بطريقه مهوله برشا. يا ربي على تونس، يا ربي يا رب. معناتها كي الدنيا تسخن ما عادش باش تعمل برشا دونك ما عادش برشا صحاب البيبي بوبو. دونك مش كاين الارض مش تموت جفاف ودرا شنو، حتى انت باش تولي ما عادش تعمل حفازاتك. ثاني حاجه ما يعرفوهاش العباد اللي كي تسخن الدنيا فما بحوث علميه توري اللي انه نسبه النوم نتاعك باش تتقلص، وكي تتقلص نسبه النوم نتاعك باش تولي انسان عصبي اكثر. دونك الناس الكل باش تولي على اعصابها، والناس الكل كي تولي على اعصابها ممكن تعرفوا مثلا السياسيين نتاعنا يحبوا بعضهم ونحن نعيشوا في عالم كله حب ونعشقوا بعضنا الناس الكل. دونك في اي لحظه هكا واحد يجي ينزل على بوطون هكا نووي. ثالث حاجة تنجم تصير مثلا ممكن تعرفوا كورونا فيروس ودرا شنو، كلنا ولينا خايفين من الفيروسات. فما فيروسات يا سيدك بن سيدك موجودين مثلا في القطب الشمالي في بلايص في الاوروب وين فما برشا ثلوج، وتردموا هالفيروسات هذوما بمفعول الثلوج. مثلا كيما نقولوا الانفلونزا الاسبانية اللي قتلت وذبحت برشا عباد، البلاك ديث، برشا امراض خطيرة تعدى عليهم الانسان، والى يومنا هذا مازال ما عندناش التلقيح نتاعهم. الثلج والبرد عنده خاصية انه يجم يخلي الخلايا ولا الفيروسات في حالة لا نشاط اما نجم نرجعهم للحياه. معناتها الفيروسات هذوما المردومين تحت الثلوج يجم يجي نهار من نهارات يذوبوا كالثلوج خاطر فما انحباس حراري والدنيا قاعده تسخن، دونك يعاودوا يخرجوا لنا كالفيروسات ويعاودوا يشلقوا لنا الفونفون بتاعنا وتعاود تشد الدار وحجر ذاتي اخر فازات هذوك الكل. نو جاد. رابع حاجة نحكي لكم عليها واللي هي كما تعرفوا في القطب الشمالي فما برشا جليد كان مش غلط، ايسبرغز والكلفازات هذوك الكل. بمفعول الانحباس الحراري الايسبرغز هذوما الكل قاعدين يتكسروا وقاعدين يذوبوا بشويه بشويه، وهذا نجر عنه زوز حاجات. الحاجة الأولى اللي قاعدة تنجر عنها اللي متوسط ارتفاع مستوى سطح البحر قاعد يرتفع بشويه بشويه، مثلا كل عام قاعد يزيد ب 0.33 ملم. في القرنية الأخرانية ارتفع المستوى هذا ب 20 ملم، وخايفين انه المستوى هذا يرتفع المترو كامل. وش يمكن يرتفع الماء مو بكثر موج وبرشا فازات وكل شيء باهي. هوني فما حاجه اسمها السببيه، كي ارتفاع هالمعدل هذايا فما برشا جزر باش تمحى. مثلا في البلاد التونسيه الجزيره المهدده هي جزيره قرقنه، وفما برشا بلايص في جربه تجم تتنحى، والشريط الساحلي بتاعنا كيف يجم يتاكل بالمفعول هذايا نتاع ارتفاع مستوى الماء. لا حول ولا قوة إلا بالله. وثاني حاجه كي يولي فما برشا ماء في كوكب الارض، الماء هذا بيان سور مش يتبخر، وكي يتبخر الماء هذا نذكركم في اول حاجه قلتها باش يخرج لنا اكثر غازات نتاع انحباس الحراري. دونك باش ندخلوا في دوامه مغلقه واللي الارض مش تزيد تسخن. معناتها كي تسخن الارض تو قاعدين نسخنوا بشويه بشويه ومن بعد نسخنوا برشا برشا برشا. ثاني حاجة تنجم تنتج على الذوبان نتاع الجليد هذايا واللي هو فما غازات محبوسة في وسط القطب الشمالي، والغازات هذوما هما غازات الميثان، هما غازات زايدة نتاع انحباس حراري. العلماء خايفين انه الغازات الميثان هذه المحبوسة كان يذوبوا هالجليد هذايا ويخرج الغازات هذوما، دونك باش تزيد الدنيا تاكل بعضها. دونك ماء وميثان وسي او 2 والجو هذاك الكل، دونك الغلاف الجوي نتاع كوكب الارض باش يولي جدار ما عادش يخرج منه حتى شيء. معلومة أخرى نجم نعطيها لكم اللي فما مناطق مش ولي فيها برشا مطر وفما مناطق مش ولي فيها جفاف غير عادي، وتونس طلعوا شنو مش ولي فيها بيان سور جفاف، خاطر نحن برجنا بالشيح والعياذ بالله. هكا فما برشا فازات اخرين، مثلا النحل باش يموت، فما النحل باش ينقص اللسان نتاعو، فما برشا حيوانات بريه باش تنقرض، برشا حيتان باش تموت. حاسيلو لا كاتاستروف سي لا اون دونك نسبة للانحباس الحراري هذايا فما برشا حاجات تنجم تنجر عليها، حاجات هذوما باش يكونوا كاتاستروفيك بالنسبة لحياة الإنسان. هذيك علاش فما برشا منظمات وفما برشا عباد تعمل في مظاهرات وديزورغانيزاسيون والجو هذاك الكل. كيما تعرفوا غريتا هذيك اللي عملنا عليها برشا مينات. هاو
dare you? وكما قلت من اول الفيديو اللي فما دينايل كبير بارابور للموضوع ده نظرا للبسيكولوجيا نتاع الانسان، وفما كجماعه كيما السيد ترومبا والجو هذاك الكل اللي يقول لك انا راني مانيش مستعد اني باش نوقف الصناعه نتاعي باش نجم نحمي كوكب الارض، علما انه في الجهه المقابله مثلا الصين لا يهمها لا في ثاني اكسيد الكربون لا في الميثان لا في حتى شيء. انا قال لك نقعد نصنع لازمني نولي قوه اقتصاديه. All you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. فما رابور واتيود سيانتيفيك توري اللي البلدان اللي تحب تولي دول متقدمه هي اكثر دول قاعده تخرج في غازات نتاع الانحباس الحراري، هذاك علاش الصين قاعده تخرج في كميات مهوله نتاع الغازات هذوما، ولكن قاعدين نصير في قاره فقيره وتحب تولي قاره متقدمه واللي هي القاره الافريقيه. فما برشا عباد خايفين اللي نهار افريقيا باش تفيق وتحب تولي قاره متقدمه. توا شنو هو الحل؟ شنو هو الحل؟ الحل هو لازمنا نبدلوا التصرفات نتاعنا في المستوى الميكروسكوبي وفي المستوى الماكروسكوبي. المستوى الماكروسكوبي لسوء الحظ ما نجموش نتفاعلوا معه على خاطر هي قرارات الدول وقرارات سياسيه واقتصاديه نحن ما نجموش ندخلوا فيها. اللهم كان عملنا مظاهرات وواحد منا يتطوع ويمشي يحرق روحه قدام ما نعرفش انا سفاره ولا ولكن بالمستوى الميكروسكوبي معناتها نحن العباد هكا اللي عندنا لا قوه لنا ولا طاقه نجموا نقلوا في الاستهلاك نتاعنا لبرشا مواد، نجموا نوليو عندنا وعي بالنسبه للفضلات اللي قاعدين نعملوا فيها في الاستهلاك نتاعنا، نطفي الضوء كي نخرج من البيت، حاجات برشا فازات انتم تعرفوهم كسر منكم راسكم بها، ولكن الفازات هذوما يعاونوا برشا كوكب الارض. وان شاء الله نتعلموا من الجائحه هذه نتاع الكورونا فيروس اللي كل بلاد ماهيش عايشه في عزله على كوكب الارض. هكا فيروس صار في الصين وصل لتونس اللي تبعد علينا 8000 كيلومتر. الانحباس الحراري اللي قاعد يصير في العالم راهو تونس مش تتضرر منه. ثاني حاجه ان شاء الله نتعلموا زاده من الجائحه هذه كي الناس الكل تطبق نفس الحكايه وتمشي في سيركوي وكونسنسوس ان الناس الكل تحب تنقذ كوكب الارض نجموا ننقذوا كوكب الارض. دونك فوالا ان شاء الله ما طولتش في الموضوع هذا، فما برشا حاجات حبيت نحكي عليهم ولكن حاولت نقصر الفيديو خاطر نعرف عندنا برشا بخل في تونس كي تلقى فيديو اكثر من 15 دقيقه واش هذا. anyway كان عجبتك الفيديو ما تنساش تحط لايك، تنزل على البوطون الاحمر سبسكرايب وكان ناقص لي بحذاه. نحب نقول لكم اني انا توا موجود لايف على القناه التويتش نتاعي، وباي ذا واي نحب نشكر العباد اللي تبرعت في التي بي، العباد هذوما اللي موجودين هذوما الكل اللي تبرعوا لقناه خرمولوجيا باش خلوني نشري اورديناتور جديد باش نجم نخدم به اكثر. دونك فوالا ان شاء الله عجبتكم الفيديو هذايا، نقول لكم على بروشين بيس.